بسم الله الرحمن الرحيم. كنرحبوا بالحاضرين. كما العادة نلتقي في إطار بيانات كوميونيتي في موضوع جديد. اليوم مع لو بيانات ديف، واختاريت نتكلم لكم على l'analyse par composants principaux. En fait, pour plusieurs raisons. Parmi les raisons, c'est que هي كتخلق لنا بزاف الناس اللي فاش كتناقش معاهم هذا كتبان لا سي بي شي حاجة صعيب الواحد يفهمها، وفي نفس الوقت هي مهمه بزاف. مهم اننا نعرفوها، خاصة الناس اللي كيخدموا في لي بروجي داتا ساينس كيطبقوا الماشين ليرنين اتسيتيرا. كنت باغا نشارك معكم لو كور اللي كندير. لو كور فيه غير كنديرو في نص ساعه ولا اقل من نص ساعه، باسكو لوبجيكتيف ديالي ماشي نمشيو في لو باك جراوند ماتيماتيك بقدر ما هو اننا نفهموا شنو هي الفكره وشنو هي l'utilité et comment l'appliquer et comment utiliser les résultats. هذا هو المهم عندي انا من الكور. وانا كنبحث تحت على هذا الارتيكل هذا عجبني بزاف، هو اللي غنقراه معكم ان شاء الله. اون فا لو لير انصامبل، وفي الاخير غادي نختم لكم بواحد لو تي بي بيتون كومون امبليمونتي لاناليز بار كومبوزون برينسيبو. دونك كيف ما قلت لكم، الا بغيت نشرح لكم باك جراوند ماتيماتيك نيماجيك ولا حاجه غادي خصنا واحد نص نهار ولا نهار باش نفهموا، لان فيه لي كالكول بزاف. مي ملي غديروا غتفهموا مزيان كل حاجه منين جات، ولكن ما غنساو يعني اللي كيهمنا حنا اون طونك داتا ساينتيست ماشي هو الباك جراوند ديال لا شوز مثلا البي سي ا، مي سورتو نعرفوا امتى نابليكيوها اي كومون لابليكي او كومون اوتيليزي لي ريزولتا. هو هذا فوالا. دونك هنايا الفكره هو انه ملي كنكونوا كنخدموا افيك دي بروجي داتا ساينس ديال بصح، bon des fois كنقدروا نوصلوا ل des centaines et même des milliers ديال الفيتشرز ديال لي فاريابل. وشنو المشكل هنايا؟ المشكل هو انه لو كالكول كيكون بلو كومبليكي، ومني كيكون لو كالكول بلو كومبليكي نتوما عارفين لا بيرفورمانس كتافيكت حتى هي. وانتم عارفين ايضا انه اللي ما عارفاش يضيف هذه المعلومه، هو انه فاش كنصايبوا لي بروجي داتا ساينس ملي كنطبقوا الماشين ليرنين سكون شيرش مزيان كنقلبوا على الاكوريسي، مزيان نقلبوا على اون بيل بيرفورمانس اوكي. ولكن الا كان ديك لا بيرفورمانس نحصل عليها في 20 ساعه ولا 40 ساعه، راه يفو ميو نقسم الاكوريسي و جو ريدوي لو طون نحصل عليها في وقت اقل. فهمتوا كيفاش؟ يعني دائما في هادشي ديال الماشين ليرنين كاين داك تريد اوف بين الاكوريسي بين الايرور وبين لو طون حتى هو اوبتيميزي لي ريسورس حتى هما. كيف ما قلت لكم الا كان لي فاريابل كثارين بزاف سا افيكت هذا كيولي لو بروبليم بلو كومبلكس اي دوكو فوالا راه سي با اوبتيميزي. دونك من هنا جات البي سي ا باش اننا كنختاروا اننا كنضحيو شي شويه بالاكوريسي مقابل اننا كنسهلوا لي كالكول. On simplifie plus le problème. Il faut savoir que donc شي واحد اللي غادي يسول يقول لي l'analyse دوني فين طايحه. باردون l'analyse par composants principaux فين طايحه؟ هي كتنتمي للانسوبرفايزد. داكور؟ وعلاش كتنتمي للانسوبرفايزد؟ حنا كنا باش شفنا اللي ما شافش السوبرفايز رجع لي فيديو ديال السوبرفايز ليرنين. علاش انسوبرفايزد؟ حيت ملي كتطبق نتايا l'analyse par composants principaux on ne contrôle pas le résultat، وهذا هو الانسوبرفايزد كيكون داتا درايفن. يعني ملي كتطبق لا تكنيك داك لو ريزولتا اللي كتحصل عليه ما كتناقشوش، بحال كيجي كيقول ديك شي حاجه كتقولي امنت بالله ما غاديش نناقش معاك. سي سا الانسوبرفايزد. دونك كيف ما قلت لكم بي سي ا داخله في الانسوبرفايزد ليرنين، وبالضبط داخله مع لا ريدكسيون دو ديمونسيوناليتي، باسكو الانسوبرفايزد فيه غروسو مودو فيه الكلاس تورين، فيه لي ريغل داسوسياسيون، وفيه لا ريدكسيون دو ديمونسيوناليتي. شنو هو لا ريدكسيون دو ديمونسيوناليتي؟ شنو الهدف منها؟ الهدف منها هو انه كيكون عندي بزاف ديال لي فاريابل وانا كنحاول نقسم دوك لي فاريابل، ولكن بيان سور ملي غادي نقص لي فاريابل ما غاديش نقصها بشكل عشوائي. داكور؟ ملي غنقصها خص يكون هذيك لا سيليكسيون ولا دوك لي فاريابل اللي غنشتغل بهم في الاخير خص يكون جوستيفيي وخصهم يعطيني لا ميور بيرفورمانس.
دونك هذا هو الهدف ديال لا ريدكسيون دو ديمونسيوناليتي. وما كاينش غير لاناليز باغ كومبوزون برينسيبو، كاين بزاف وعندهم كاين انواع. دونك حنايا بون غادي اليوم غنركزوا على لاناليز باغ كومبوزون برينسيبو حيت هي قديمه بزاف وغتشوفوا شنو هي لوتيليتي ديالها. Voilà, donc ça permet de réduire le nombre de les variables et surtout le problème اللي كيتطرح لينا وهذه دائما كنقولها في لي فورماسيون ديالي هو انه الا عندك ان انسومبل دو فاريابل وبغيتي دير سوا كلاسيفيكاسيون سوا كلاستورين سوا ريغريسيون لينير ولا هذا، الا عندي ان انسومبل دو فاريابل كي سون كوريلي اونتر الا كيطرح لي مشكل. علاش كيطرح لي مشكل؟ حيت هذوك لي فاريابل انا اللي كيتسموا الانبوت اللي هما اللي غنخدمهم في لا بريديكسيون، هما اللي غنخدمهم بور كونستروير لو موديل. الا كانوا شي وحدين كوريلي بيناتهم بحال كيجيبوا لي لا ميم انفورماسيون، والا خدمتهم كاملين في وقت واحد بهذا الشكل هذا راه بحال كنغش. انا غنشرح لكم واحد المثال دائما كنعطيه. سيبوزون انا عندي واحد الشركه وكنتعامل مع بزاف ديال لي كليون وبغيت نبدل لا استراتيجي ديال الشركه، ماشي استراتيجي اللي كيفا افيكتي حتى لي كليون. دونك انا شنو كندير؟ كنقول لي كليون اللي كنعيط لهم واحد بواحد نقول له سي بوبلي راه بغيت نبدل في لا استراتيجي اي جي بيزون دو فوتر افي، بغيت نتشاور معكم، حنا غنديروا اجتماع وغادي تجيو عندي كاملين، غادي تصيفطوا لي دي ديليغي ديالكم باش نديروا لو فوت، نصوتوا على هاد لا استراتيجي واش نديروها ولا ما نديروهاش. اوكي دونك كل كليون اون برينسيپ غادي يصيفط لك ان سول ديليغي بحال اللي غادي يجي باش يدلي بالصوت ديالو، وانت كتستقبل في لي ديليغي غتلقى واحد جوج ديال لي ديليغي كي ريبريزونط لو ميم كليون. représenter le même client revient à représenter la même opinion, le même avis. دونك انت شنو غادي تقول لهم؟ ما غاديش تستقبلهم جوج، تقول لا نتوما اصلا جايين من كليون واحد اللي غيدخل ماشي جوج، حيت انت عارف ان سبب بيزي هذاك التصويت اللي غنديرو. سي لا ميم شوز بوغ لي فاريابل. دونك الا كانوا كوريلي بلاتو كيطرح لي، وغادي تذكروها جيدا، كيطرح لي مشكل كيعطيني ان موديل بيزي. parmi les choses اللي كنقترح على لي زيتيديون ديالي هو انه كنحيد هذوك مثلا اذا كانوا دو فاريابل كوريلي اونتر في الانبوت فاريبلز كنحيد وحده نخلي الاخرى. ولكن المشكل اللي كيتطرح هو انه تقدر تكون شي انفورماسيون اللي جايبه هذيك لا دوزيام فاريابل اللي غنحيدها وما كاينش في لا بروميير فاريابل. فهمتوا؟ يعني ماشي دوك لي دو فاريابل فريمون كيجيبوا لا ميم انفورماسيون، ولكن كاينه اون غروند بارتي كيشتركوا فيها. فانا ملي غنحيد واحد لا فاريابل كاين واحد الظن، يعني عاوتاني غادي يكون بيازي دو لوطخ كوتي. دونك اشنو كنديروا؟ كنحاولوا نقلبوا على شي طريقه اللي غادي نقصوا لي نومبر ديال لي فاريابل. on va résumer l'information et on va pas perdre شي انفورماسيون اللي تقدر تكون مهمه. هذا هو الدور ديال l'analyse par composant principe. داكور؟ دونك حنا غادي نشوفوا لي زيتاب ا سويفر ou là comment implémenter l'analyse par composants principaux. Donc voilà, parmi les objectifs ديال l'analyse par composants principaux déjà كيف ما قلنا انها كتنقص النومبر ديال لي فاريابل. داكور؟ وحاجه اخرى انه on va construire, on va créer de nouvelles variables اللي ما غاديش يكونوا كوريلي اونتر. يعني داك الاوتبوت ديال لا سي بي ce sont تبعوا معايا مزيان، الاوتبوت ديال لا سي بي سو سون دو نوفيل فاريابل اللي ما كيكونوش كوريلي بيناتهم. يعني ديجا ها المشكل ديال الكوريلاسيون حليناه. داكور؟ حاجه اخرى انه اترافير ديال البي سي ا اننا كنديرو اون سيكونس ديال لي كومبينيزون لينيير ديال لي فاريابل انبوت. هذه ان شاء الله دابا نشوفها توضح لكم اكثر. هنايا عاوتاني باغمي لي شوز علاش كنستعملوا لا سي بي ولا في الاصل هي علاش تخترعات على قبل اون ميور فيزواليزاسيون ديال الداتا. انا نعطيكم مثال. ملي كيكونوا كنديروا ريبريزونطاسيون ديال لا داتا سو دو ديمونسيون. داكور؟ عندي جوج لا ديمونسيون الاولى ديمونسيون تاعهم. دونك جو ريبريزونط داك نيواج دو بوين. دونك كتبان لي الداتا كيفاش دايره، كيبان لي واش متباعدين واش متقاربين، كيفاش الشكل ديال نيواج دو بوين، حيت عندي دو ديمونسيون. Il y a 3 dimensions, ok, à la rigueur je peux représenter يبان لي بهذا واحد الشكل. ولكن au-delà de 3 dimensions تما عارفين ان كيولي انكونسيفابل بالنسبه لينا حنايا. يعني مثلا عندي ان ensemble de voitures
الا عندي 4 فاريابل ولا اكثر ما عرفاش كيفاش هذوك لي فاريابل دايرين بيناتهم، العلاقات بيناتهم، شكون اللي قريب من شكون. يعني بور لا فيزواليزاسيون سي با بوسيبل. الوغ شنو كنديروا هنايا في هذه الحاله؟ اما اننا كنبقاو نشوفوا دو فاريابل بار دو. نشوف انا واش عندي شي مثال. نديرو مثلا ايريس داتا سكاتر بلوت. شوف اسكو جو بو فوالا هو هذا. دونك هادو سو سون des fleurs qui sont représentées par 4 variables. عندي longueur des sépales, largeur des sépales, longueur des pétales ou largeur des pétales. Ce sont des caractéristiques des fleurs. Donc لاحظوا معايا انه الا خدمت باللونغور ديال البيتال اي لارجور ديال البيتال اللي هو هنايا كيبان لي انه كاين واحد الجروب احمر اللي منعزل، واحد لو جروب هنايا ازرق مع اخضر متقاربين. باغ كونطخ الا اعتبرت لارجور دي سيبال واللونغور دي سيبال كنلاحظوا انه ديجا الحمرين راهم بداو كيبانوا انهم متباعدين ماشي بحال قبل كانوا مجمعين، وان الخضرين مع الزرقين انهم متداخلين. فهمتوا؟ هنايا الا شفت يعني دو فاريابل بار دو فاريابل. دونك انا ما بغيتش بحال هكا، انا بغيت شي حاجه اللي تبين فعلا في الواقع كيفاش دايرين هاد لي فلور بيناتهم. دونك هذا سي بارمي لي شوز اللي غتعطيهم لينا لا سي بي. في عوض ما نخدموا ب 4 فاريابل غنخدموا ب 3 ولا 2 فاريابل، وغادي نشوفوا ديك الساعات لي فلور حقيقه كيفاش دايرين بيناتهم. دونك لا داتا فيزواليزاسيون كانت بارمي شنو لي من بين الدوافع اللي خلاو اننا نختاروا لا سي بي. هنايا بون انا كولينياريتي اللي قلنا انه بون من بعد غنشوفوا هذا الشيء. كنحاول نركز لكم على داكشي اللي مهم بزاف هنا. دونك كندوزو للنقطه ديال ستوري تيلين. كيف ما قلت لكم يعني انه ملي كنغبريزونتي الداتا اللي عندي في ليسباس جديد في لي نوفيل فاريابل، دونك لا جو بو فير ان ستوري تيلين، نقدر نحكي قصه بشكل واضح. وان شاء الله غنعطيكم اكزامبل وغادي تفهموا اكثر شنو كنقصدوا هنايا، واللي هي كيقصدوا بها هنا داتا انتربريتيشن. يعني جو بو انتربريتي لا داتا بواحد الشكل باين اكثر. اي سا ايد على لا سيليكسيون ديال لي فاريابل كيف ما قلت قبل. فوالا دونك لا سي بي كيس كال سوبوز؟ اي سوبوز كو هادوك لي فاريابل دونطري كي هما كيتسموا ان انجلي اندبندنت فاريبلز، لي فاريابل اللي كنعطي الفيتشرز sont corrélés entre elles. D'accord? Aussi, donc, on peut avec des variables qui sont numériques et que la nature, il y a des problèmes réels en principe. Alors, on peut utiliser juste moins de variables. Et après, le problème, c'est qu'il y a plusieurs variables, mais dans la réalité, on peut trouver moins de variables qui représentent le problème. Voilà, donc je passe. Alors, quand utiliser l'ACP? Pour réduire la dimensionnalité et quand on veut interpréter la data et sélectionner les variables. Et là, on passe à deuxième معقول دابا. Alors, supposons عندنا هذا le nuage de points هذا بهذا الشكل هذا، ياك؟ في البداية les variables d'entrée supposons عندنا غير جوج، عندنا x1 et x2. داكور؟ دونك عندي هاد النقطة هادي، هاد الانديفيدو ولا هاد لوبسيرفاسيون عندها هاد x1 هذا وهاد x2، وهذا هو لو نواج دو بوين اللي كون اوبتيان. دونك شنو هي الفكرة؟ الفكرة هي أنه ما غاديش نستعملوا هاد x1 وهاد x2 بهذا الشكل هذا، لأن كيف ما قلنا ممكن أنهم يكونوا كوريلي فورتومون كوريلي بيناتهم. كومون اون تروف لي فاكتور اللي غادا ندوزو ليهم؟ اننا كنقلبوا، كنحاول ما امكن نبسط لكم الفكره، كنقلبوا على داك لو فاكتور ولا نسميوه لاكس، كنقلبوا على لاكس اللي ديجا كيدوز من لو سونتر دو غرافيتي، هو هذا بحال اللي قلتي كتاخذ لي مويان ديال x1 x2 غيكون هذا هو لو سونتر دو غرافيتي. دونك ضروري كيكون هذا هو لوريجين ديال
نوفيل اسباس. فهمتوا كيفاش؟ دابا انايا غادي ندير بحال اون ترانسلاسيون، غادي ندوز من هاد الغوبير هذا لغوبير جديد، وغنقول لكم شنو هو الهدف منه ملي كندوزو غوبير جديد. دونك كنقلبوا على لاكس اللي ملي كنديروا ليه بروجيكسيون. نوريكم واحد الصوره اخرى باش تفهموا شنو بغيت نقول. شوفوا معايا هنايا هذا نواج دو بوين هذا. دونك حنا اون اسي دو شيرشي لو ميور اكس، بحيث انه عندنا جوج ديال الشروط. ملي كنديروا اسقاط ديال النقاط كاملين على هذاك لاكس ياك، خص هذوك المسافات اللي بيناتهم ما يتبدلوش بزاف. فهمتوني؟ هانتوما لاحظوا معايا انه مثلا ملي غادي يدير هاد لاكس هذا بالضبط دابا، شوفوا ياك، وملي غيبدا يدور لاحظوا معايا ان النقط لي بروجيكسيون كيبداو يتقاربوا. فهمتوا؟ يعني هو في الاصل متباعدين. شوفوا هنا كاع خلاص في الاصل متباعدين، ولكن ملي كنديروا بروجيكسيون كيبداو كيتقاربوا. حنا ما بغيناش هذيك اللي كتسمى لا فاريونس، هذوك لي ديستانس بهذاك الشكل، داك التباعد، ديك لا ديسبيرسيون ديال لو نواج دو بوين. يعني الا كانت ديسبيرسيون كبيره نبغي فاش ندير ليهم اسقاط على واحد لاكس تبقى ديسبيرسيون كبيره، ماشي تجمع لو نواج دو بوين. هذا الشرط الاول كنقلبوا عليه. الشرط الثاني هو ان هذوك فاش كندير ديك لا بروجيكسيون هاد المسافه اللي كتشوفوا داك الاسقاط هادي سو سون لي زيرور لي ريزيدو. داكور؟ دونك هاد لونسومبل اولا لا سوم ديال هاد لو كاري ديال هاد لي ريزيدو ديال هاد لي زيرور خصو يكون مينيمال. دونك عندنا ان بروبليم فيه جوج ديال لي كريتير، ان لا فاريونس خصها تكون ماكسيمال. نحافظوا ما امكن على يعني فاش كنديروا الاسقاط ملي كنديروا لا بروجيكسيون على لاكس لاحظوا معايا ان ديك لا ديسبيرسيون تكون ما امكن نحافظوا عليها، ماشي نصغروها بزاف. داكور؟ وهذاك لي زيرور ملي كنديروا اسقاط على لاكس خصها ما تكونش كبيره بزاف، خصها تكون مينيمال حتى هي. هاد الصوره هذه غتبين لكم اكثر شنو كنقصد. فوالا. دونك بوغ هاد لو نواج دو بوين هذا شوفوا معايا ملي كنختار واحد لاكس اللي دايز بحال هكذا، دونك الا حسبت لا ديسبيرسيون اولا لا فاريونس ديال هاد لي بوين بروجيتي سور هاد لاكس خصو يكون ماكسيمال. اوسي لا سوم ديال هاد لي زيرور هادو ياك يتسمى بروجيكشن ايرور، لا سوم ديالهم خصها تكون مينيمال. صافي. دونك هذا هو الشرط اللي خاصو يكون اللي عليه كنقلبوا على هذاك لاكس الاول. دونك اون فوا كنلقاو هذاك لاكس اللي كيفيريفي هذا الشيء كنقولوا هذا هو لو بروميير فاكتور. داكور؟ الان بما ان كيف ما قلنا ان ما تنساوش دوك لي نوفيل فاريابل اللي كنقلبوا عليهم خصهم ما يكونوش كوريلي اونتر، هذا شرط اساسي. اي دوكو كنديروا المتعامد معاه داك لو بيربونديكولار عليه ياك هو اللي كيكون دوزيام فاكتور. الا عندنا ان تروازيام فاكتور غادي نشدو داك اللي بيربونديكولار عليهم بجوج، دونك بيربونديكولار بحال هكا والاخر كيكون بيربونديكولار وحنا ماشيين. هادو هما لي كومبوزون برينسيبو. مانتونون غتقول لي كيفاش كنحصلوا عليهم؟ سهله بزاف، حنا ما كنديرو حتى حاجه من هذا الشيء، سي لا ماشين كي لو في. الوغ كومون اون اوبتيان هاد لي كومبوزون برينسيبو؟ سي en appliquant la décomposition بلي فالور لي فيكتور بروبر. حنا كلنا قرينا لي فيكتور بروبر في مات ولكن عمرنا فهمنا علاش كيصلاحوا. داكو كنا كنعرفوا ان غير بوغ رابيل شنو هو ان فيكتور بروبر. il est عندي une matrice carrée M. d'accord donc غيكون x un vecteur propre. الى عندنا هاد لا ماتريس M moins واحد لامدا fois la matrice identité هادشي كامل multiplié par le vecteur x d'accord كيساوي 0. شنو هي لامدا؟ هذوك لامدا سي فيكتور ولكن ديال لي فالور سكالير. هذا سي سو سون لي فالور بروبر هاد لي لامدا هادو. داكور؟ وهذا سي لو فيكتور بروبر. دونك هكا ولكن حنا ما كنقلبوش على شي سينا ماشي كيلو فينا بغا نقول لكم. دونك هذوك لي فيكتور بروبر اللي كنحسوا عليهم ملي كنطبقوا لا ديكومبوزيسيون راه هما لي كومبوزون برينسيبو. داكور؟ وخصكم تعرفوا انه داك لو ريزولتا اللي كنحصلوا عليه مثلا كومبوزون برينسيبال الاول راه كيساوي واحد الكوفيسيون A1 فوا لا فاريابل x1 ديال الانيسيال بلس واحد الكوفيسيون A2 فوا لا فاريابل انيسيال x2.
PC2 لو دوزيام كومبوزون حتى هو عنده واحد كوفيسيون ديالو فوا x1 بلس واحد كوفيسيون ديال واحد اخر فوا x2. هادشي غنشوفو في اكزومبل وغتفهمو اكثر ان شاء الله. دونك غادي نشوف واحد ليكزومبل فيه بلوزيور كريتير وغنشوفو شنو هو لو ريزولتا. دونك الا بغينا نطبقوا البي سي اش شنو غادي نديرو؟ دونك اول حاجه ضروري اننا كنديرو ستاندارديزاسيون ياك ستاندارديزاسيون ديال لا ماتريس ولا الداتا سيت ديالنا. بوغ رابيل شنو هي ستاندارديزاسيون؟ هي اننا هذا سي جوست ان رابيل شاك فاريابل كندير ليها كنقص منها لا موين ديالها وكنقسمها على لي كارتيب. شاك فاريابل كنشد لي فالور ديالها وكنقسم منهم لا موين وكنقسم على لي كارتيب. دونك هاد لا فاريابل الجديده كيتسموا لي زد سكور ستاندارديزي اولا لي فاريابل كيتسموا سون تري ريدويت. كتكون لا موين ديالهم 0 وكيكون لي كارتيب ديالهم 1. وجينيرالمون لي فالور اللي كنحصلوا عليهم كيكونوا اونتر موان 3 و 3 جينيرالمون. علاش كنديروا بحال هكذا؟ لانه يقدر يكون عندي واحد داتا سيت اللي فيه واحد لا فاريابل مثلا نومبر دونفون داكور وعندي فاريابل صالير. الوغ دوك لي ديفيرونس ديال لونفون نومبر دونفون يعني ان انديفيدو ولا ان سالاريي غيكون عنده اما 0 اونفون 1 اونفون 2 اونفون شحال كاع 10 اونفون ولا فهمتوا كيفاش؟ يعني داك التغير ديال هاد لا فاريابل بطيء كنزيد اما بواحد اما بجوج فروقات. ولكن الصالير تلقى واحد عنده 5000 درهم 4000 درهم واحد عنده 50000. دونك الفرق تلقى في السوسيتي وحده لونتربريز وحده تلقى واحد الفرق كبير في لي صالير. دونك لا فاريونس ديال الفاريابل ديال الصالير كبير بزاف بارابور لا فاريونس ديال لو نومبر دونفون. دونك ملي كيكون هاد الفرق ديال لا فاريونس فبحال قلتي كنرجعوا كلشي في اشيال واحد كيولي كلشي بحال بحال. الموديل اللي غنخرجوه اولا هاد لي كومبوزون برينسيپو ما غاديش يكونوا بيازي ماشي غيعطيو اهميه لواحد لا فاريابل اكثر من نوتر فاريابل. بغينا نقولوا انهم لي فاريابل دي انبوت كلهم كنحطوهم في على قدم واحد كلهم كيكونوا متساويين متكافئين. اوكي دونك كنديروا ستاندارديزاسيون كنتريتيو لي فالور مونكونط كنديروا اناليز ديال الاوتلاير داكشي كامل داكشي كاع اللي كنعرفوا لا بريباراسيون ديال الداتا كنديروه عادي وكنحصلوا على اون ماتريس اللي كلها نيميريك. سي بون. ستيب الثانيه اولا ليتاب الثاني هو اننا اون كالكول لا ماتريس دو كوريلاسيون اولا كاين اللي كيقول لك غير الكوفاريونس راها كافيه. دونك نمشيو للاساس ديال الكوفاريونس. دونك شنو هي ماتريس دو كوفاريونس؟ انا نعطيكم مثال. هاهي فوالا. دونك سيبوزون عندي 3 فاريابل. دونك الفاريابل الاولى مع الفاريابل مع نفسها عندها كوفاريونس ديالها كوفاريونس ديال سميتو ديال الفاريابل مع نفسها راه هي لا فاريونس ديالها. بما اننا حنايا قلنا درنا ستاندارديزاسيون اذا لا فاريونس هي 1. فهاد لا ماتريس هادي غيكون في لي الدياغونال عندها كلها دي 1 وكتكون سيمتريك لان كوفاريونس ديال اكس مع ايكغيك راه هي الكوفاريونس ديال ايكغيك مع اكس. ça marche. دونك كنديرو كنحسبوا لا ماتريس دو كوفاريونس. نيكست اش كنديرو هو اننا كنحسبوا اولا كنطبقوا لا ديكومبوزيسيون بار فيكتور بروبر. الوغ ندوز نيشان ما غاديش نوقف عند هذا الشيء غنبغي نشرح لكم كل حاجه. سيبوزون كو طانا لي فالور بروبر ديال هذيك لا ماتريس دو كوفاريونس هي هاد الليست هادي. هو نتوما عارفين دونك الا عندي لا ماتريس عندي فيها لا طاي ان فوا ان فكيخرج ليا ان فيكتور بروبر اي ان فالور بروبر. ما معنى ذلك؟ معناه انه الا عندي في الانبوت عندي ان فاريابل فاون برينسيپ راه كيخرج لي في الاوتبوت ان كومبوزون برينسيپو. صافي فاهمين؟ كيعطيك لو ميم نومبر دو فاريابل جديده. الوغ لا شنو غادي نديرو؟ كيقول لك انه سيبوزون كيعطيك ان ها هما لي كومبوزون برينسيپو ها هما لي فالور بروبر اسوسيي ليهم. دونك شنو غادي نختارو حنايا؟
حيت ما تنساوش دابا شنو قلت لكم انه كيعطيك في الريزولطا في لا سي بي لو ميم نومبر دو فاريابل. مي حنايا شنو قلنا في الاول؟ راه بغينا لا سيليكسيون دو فاريابل، بغينا لا ريدكسيون دو ديمونسيوناليتي. دونك باش نقص لو نومبر ديال لي فاريابل خاصني نقص من هذوك اللي غادي نختار لي كومبوزون برينسيپو. هنا كاين جوج ديال لي ميثود عقلوا ليهم مزيان. كاين الميثود الاولى كتسمى البو ميثود، وكاين الميثود الثانيه اللي كتسمى كايزر رول. الوغ شنو كنديرو بوغ هاد لي فالور بروبر هادو؟ كنحسبوا شحال بوغ بروبورسيون ديال شاك فالور بروبر بارابور ا لونسومبل. داكور؟ هادشي كما راه حنا نشوفوا ان شاء الله الا بقينا الوقت غنحاول ما امكن غنوريكم لو تي بي في بيتون. دونك هادشي كلشي سي امبليمونتير تعيط ليه كتقول ليه افيشي ليك بوغ شاك فالور بروبر لو بورسونتاج او لا بروبورسيون ياك ديال شاك فالور بروبر، او لا شنو هو البورسونتاج ديال لانفورماسيون اللي كيجيب لك شاك كومبوزون برينسيبال. وهنا اون لو ريبريزونت سو ان غراف اللي كيتسمى هذا دونك سكري بلوت. هادو هما لي فالور بروبر. هنا عنده اكثر من عنده شي 16 فاريابل. داكور؟ دونك شنو كنديرو؟ كنبقاو هابطين. دونك لا او il y a شنو كيتسمى البو هو لو كود. لا او il y a forme de كود، يعني لو كود كيكون محلول تماك فين كنوقفوا. يعني بحال دابا الا جيتي هنايا تقول مثلا غنوقف عند 5 مثلا، غناخذ 5 ديال لي كومبوزون برينسيپ. انا نعطيكم واحد اخر باش يبان لكم اكثر حيت ماشي بحال هكا. دونك هنايا كيعطينا كيقول لك اودي راه لا ميم انفورماسيون غير هذه بشكل اخر. دونك هنا كيقول لك الا خديت ان سول كومبوزون برينسيبال اللي هو الاول راه كيعطيني 42% ديال لانفورماسيون بوحديتو. داكور؟ الا هاد لاكس الاول او هاد الكومبوننت زدت عليه هاد الكومبوننت الثاني هذا كيجيب ليا 18%. دونك 18 زائد 42 شحال؟ كتولي 60%. يعني الا استعملت غير الكومبوزون الاول والثاني راني ديجا عندي 60% ديال لانفورماسيون. الا زدت الثالث دونك 60% كنزيد عليها هنايا واحد 13% كتولي 73%. الا زدت فهمتوا كيفاش كل ما كنزيد الا خدمت هاد لي كومبوزون كاملين راه لا سوم ديالهم هي 100%. وشي ما درناه الا خدمنا كاملين لان قلنا حنا بغينا نقصوا. دونك حنا كنشوفوا اننا شحال ممكن ناخذ بحيث اننا ناخذ واحد الماكسيموم دانفورماسيون. دي فوا الواحد ما كيعرفش شنو غادي ياخذ. الا كاينه قاعده اللي كتكون ديال كايزر اش كتقول لك انه كناخذوا هادوك لي فالور بروبر لي سوبيريور ا 1. مثلا هنايا الا جانا هاد لي فالور دونك هذيك كبر من واحد غناخذ كومبوزون الاول، هذيك كبر من واحد غناخذ كومبوزون الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، وممكن ناخذ حتى هذا لان هذا قريب من واحد. دونك فو زاريتي ايسي ولا تزيدوا حتى هذا اولا تعتمدوا على هذا ويبان لكم انه ديريكتومون جو بو بروندر 5. سي اوبجيكتيف ما كايناش اون ريغل كيف ما شفتوا بحال دابا قال لك سوبيريور 1 فو بروني توت لي فالور بروبر او دولا دو 1. دونك عندكم الاختيار. داكور؟ الوغ لا اشنو تعلمنا اننا راه ملي كنطبقوا لي كومبوزون ملي كنطبقوا لاكستراكسيون او لا ديكومبوزيسيون اون فيكتور بروبر راه كنقدر من بعد كنختار شنو هما لي كومبوزون برينسيپو ديالي. الوغ دابا غتجي المرحله اللي مهمه هي اننا غادي نشوفوا شنو هما لي كومبوزون برينسيپو. هذا سي ان اكزامبل عندي هنايا ان انسامبل دو فاريابل. داكور؟ لورسكو جي ابليكي لا ديكومبوزيسيون ياك او لا بي سي ا اختاريت 5 كيف ما قلت لكم 5 ديال لي كومبوزون برينسيپو بي سي 1 بي سي 2 بي سي 3 بي سي 4 بي سي 5. ما معنى هذا؟ معناه انه بي سي 1 ردوا معايا البال مزيان بي سي 1 كيساوي هذا الكويفيسيون هذا 0.05 فوا لا فالور ديال ايدوكاسيون بلس 0.452 ملتيبليي بار كانديديت ايج بلس فهمتوا كيفاش هادي فوا هادي موان هادي فوا هادي وحنا ماشيين. داكور؟ دونك هنا كتلاحظوا ديجا انه كاين دي كويفيسيون كي سون بوزيتيف وكاين دي كويفيسيون كي سون نيجاتيف. de la même manière كنديروا بي سي 2 كتساوي دونك chaque composant principal c'est une
combinaison linéaire ديال هذوك les variables initiales. Ça marche jusqu'à maintenant, c'est clair. Alors هنا كاينه cumulative voilà. Donc الا خديت غير بي سي 1 بوحديتو عندي cumulative proportion. البي سي 1 كيجيب لي 34% من لافورماسيون، اولا بتعبير ادق كيحافظ على 34% ديال لا فاريونس ديال هذاك الداتا اللي عندي. الا زدت عليها استعملت الا في هذا اختاريت نستعمل بي سي 1 زائد بي سي 2 راه عندي 58%. الا اختاريت نستعمل بي سي 3 حنا ما حدنا كنزيدو ما حدنا كنقربوا ل 100%. داكور. il faut dire que donc علاش وقفنا عند بي سي 5 لان اصلا هذوك لي زوتر كومبوزون برينسيبو اللي جايين من بعد كيجيبوا لنا شويه لافورماسيون فريمون 0.00 داكشي باش كنحنا نشوفوا في ليكزامبل انهم ما كناخذوش بعين الاعتبار. يعني بحال قلتي اللي مهمين هما هاد الربعه الاولى ولا كاع تقدر تشوفوا عليه جوسكا بي سي 5. هذا من جهه اخرى هاد لي فالور هذا كاس كي ريبريزونط il représente la corrélation. d'accord. بحال دابا هنايا سي لا كوريلاسيون ديال 77% اولا 0.77 بين بوليس ستيشنز وبين بي سي 1. سي اون كوريلاسيون بوزيتيف. ما معناها ان هاد لا فاريابل ملي كتزاد لورسكال اوغمونت حتى لا فالور ديال بي سي 1 elle augmente. باغ كونطخ مثلا الا خدينا هادي مع A7 سي نيجاتيف. دونك اون برينسيپ واخا هي ضعيفه غير هو كنعطيكم غير المثال. اون برينسيپ ناخذ هذا المثال دي رورال فوالا رورال عندنا ناقص 0.69 معناها انه لا فالور ديال رورال ملي كتزاد لا فالور ديال بي سي 1 كتنقص. بحال رورال elle participe de façon négative في بي سي 1. دونك هنا الا خلينا هاد لي كومبوزون بحال الشكل هذا المشكل انه اون ناريف با انتربريتي شنو هي بي سي 1 حيت شنو الهدف. قلنا لا ريدكسيون دي ديمونسيوناليتي هاي درناها. قلنا لا داتا فيجواليزاسيون داكور دونك اون بو لو فير من هاد لي بي سي ايتترا. ولكن كاينه واحد القضيه مهمه اللي هي لانتربريتاسيون. الوغ لا اسكو جو بو انتربريتي شنو هي بي سي 1 شنو هي بي سي 2 نعطيها معنى. هذا هو الهدف. فهمتوني؟ المهم عطيت ديك المره المثال لواحد الجروب وغنعاود نقول لكم. سيبوزون كو حنايا فواحد لا سوسيتي وعيطنا للناس لي زومبلويي ولا لي سالاريي وقلنا لهم درنا واحد البرين ستورمين قلنا لهم شنو الاقتراحات اللي تعطيونا باش نغيروا ولا نحسنوا بوغ اماليوري هاد الباتيمون ديالنا ولا هاد لونفيرونمون دو ترافاي. داكور. دونك كاين اللي غادي يقول لك نبدلوا ديزاين مثلا ديال على برا ديال البرا ديال الباتيمون. كاين اللي غادي يقول لك نبدلوا اللون ديال الصباغه. كاين اللي غادي يقول لك نزيدوا دي طابلو. كاين اللي غادي يقول لك نبدلوا ليكيبمون. دونك هما غادي يجيو لك بزاف ديال الاقتراحات ولكن حنا ما غاديش ناخذهم كاملين كما هما الا ما غنديروا التجميع غنديروا اون سانتيز ان ريزومي. غادي نقولوا راه كاين واحد المجموعه ديال الناس اللي تكلموا لينا على لا كولور. داكور. كاين واحد المجموعه ديال الناس اللي تكلموا لينا على ليكيبمون. كاين واحد المجموعه ديال الناس اللي تكلموا لنا على الموبل الاثاث ديال المبنى ديالنا. كاين مجموعه تكلموا لنا على بيرسونيل السيكوريتي. فهمتوا كيفاش؟ دونك هذاك التجميع ديال هادو السانتيز ديال لي كريتير ولا هاد لا فورماسيون راه تقريبا بحال هكا. دونك حنا اللي خصنا عندنا ليدوكاسيون عندنا لاج عندنا كريمينال ايتترا وخرجنا دو نوفيل فالور. ولكن شنو هي بي سي 1 شنو هي بي سي 2 شنو ما عرفناش. دونك بارمي لي شوز اللي كنديرو باش نعطيوهم معنى ولا باش نلقاو ليهم بلوتو معنى هو اننا كنديروا روتاسيون. الا لاحظتوا هنايا راه فاش عيطوا البرينسيبال البي سي ا داروا روتيت ايكال نون يعني كنخدموا بهم كيف ما هما واختاروا 5 فاكتور. داكور. دونك في المرحله اللي منورها اللي ممكن نديروها هو اننا كنختاروا اننا نديروا اون روتاسيون. هنايا سي ان اكزامبل. دونك كيقول لك مثلا فاكتور 1 فاكتور 2 كانوا بحال هكا كانوا في الاول بحال هكا. اش غنديروا لهم غنعوجوهم شويه. هي كتبقى لا ميم كيبقاو اورتوغونو ولكن غنعوجوا شويه وانتم غتشوفوا شنو هو باردون شنو هو التاثير ديال هاد الاعوجاج اولا هاد لا روتاسيون. هما هنايا اختاروا روتاسيون فاري ماكس. ما ندخلوش في الديتاي
اللي كيهمنا هو لوتيليتي. الوغ ملي داروا روتاسيون لاحظوا ان هاد لي كويفيسيون تبدلوا. الا لاحظتوا الا قارنتوهم مع الاول داكوغ غادي يكونوا تبدلوا، وغنلاحظوا بان ديجا راه سماهم ار سي 1 ار سي مابقاتش بي سي 1. غنقلبوا على لي فالور اللي طالعين بوغ شاك كومبوزون. بحال مثلا بوغ ار سي 1 اللي طالعين بزاف هما population size, police stations, educational institutes, industry size. دونك كنقولوا المهم الناس اللي في هذا الدومين اللي دايرين هاد لا داتا هادي هما غادي يعرفوا بلوس يديروا ستوري تيلين لان هما اللي عارفين لا بروبليماتيك. داكور باغ اكزومبل بوغ اس ار سي 2 عندها علاقه بروغال اي اوربان هادي شي شويه. داكور دونك كنقولوا ان هادي ال reflète le pourcentage ou là elle est influencée par ou là elle représente le pourcentage ديال urbain. عندنا مثلا ار سي 3 باغ اكزومبل عندها علاقه literacy rates هندوس مثلا. دوك هنا كاينه لا نوسيون ديال ريليجيون داكور ايتترا. فهمتوا كيفاش؟ ماشي بحال قبيله كان داكشي ما عندوش معنى. دونك شنو كنقولوا هنايا؟ كنقولوا فوالا اون فا اوتيليزي دونك عوض ما نستعملوا لي فاريابل الاولى ديالنا اللي بيتاتر كانوا ماشي بيتاتر سيغمون كانوا كوريلي بيناتهم وكانوا كثارين راه ما قالوش كلشي هنايا. اون فا اوتيليزي جوست 5 فاريابل داكور. دونك ديجا حنايا نقصنا من لا ديمونسيون من لو نومبر ديال لي فاريابل، وحتى ملي غادي نديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ولا سكاتر بلوت ديال هاد لي بوين هادو الا درناهم في ار سي 1 ار سي 2 غنفهموا شنو هي ار سي 1 ار سي 2 غيبان لا بوبولاسيون كيفاش دايره. خسرنا ار سي 1 ار سي 3 دونك حنا عارفين دابا on a minimisé le nombre des variables et on sait de quoi on parle. فهمتوني؟ غنقول لكم واحد المشكل كنت طحت فيه وكنت اضطريت اني نخدم بي سي ا. كان خاصني ندير ان موديل دو ريغريسيون لينيير سامبل ماشي سامبل باردون ملتيبل. كان عندي 11 اوبسيرفاسيون وكان عندي واحد لو نومبر كبير بزاف ديال لي فاريابل. فما يمكنش انتم عارفين باش نصايب ان موديل دو ريغريسيون لينيير خص يكون عندي لو نومبر ديال لي فاريابل على الاقل بحال لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون على الاقل. اون فوا كتفوت اون فوا لو نومبر ديال لي فاريابل كيفوت لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون ما يمكنش تخرج ان موديل دو ريغريسيون لينيير. دونك كان خصني ندير البي سي ا. بحال مثلا في هذا ليكزامبل هذا سوبوزون كو ما عنديش لي زوبسيرفاسيون بزاف وعندي هنايا لي فاريابل بزاف. دونك غادي ننتقل للاسباس جديد اللي هو فيه 5 variables. J'espère que c'est clair pour vous. Donc, كندوز l'espace اللي فيه juste 5 variables et je vais essayer de trouver l'équation ou le modèle de la régression linéaire pour pouvoir prédire شي variable. Donc, ملي كنلقى حيت شنو كنتسنى supposons que la variable à prédire هي باش نوضح لكم الفكرة. supposons que la variable à prédire c'est واحد y. داكوغ دونك ملي انايا غادا يكون عندي الداتا ديالي في هاد ليسباس جديد ولقيت الموديل ديالي دونك لقيت y كتساوي a1 fois rc1 a2 fois rc2 plus a3 fois rc3 plus a jusqu'à a5 fois rc5. دونك انا الا لقيت هاد المعادله هادي نقدر نرجع للور. كيفاش غنرجع له؟ حيت انا عارفه ان ار سي 1 كتساوي هادي فوا هادي زائد هادي فوا هادي. فهمتوا كيفاش؟ عارفه ان كل كومبوزون راه اون كومبينيزون لينيير ديال لي فاريابل انيسياليوي. يعني جو في ان با اون اريير وبالتالي في الاخير شنو غادي يكون عندي؟ غيكون عندي y كتساوي واحد الفا 1 فوا ايدوكاسيون بلس الفا 2 فوا كانديديت ايج jusqu'à la dernière variable ديالي وهاني ساليت. ça marche. دونك باش نوضح لكم كومون امبليمونتي غادي نمشيو رابيدمون بقات لي ربع ساعه غنمشيو للبيتون وغنشوفوا كومون لامبليمونتي. الوغ صبروا معايا. الوغ
كيبان لكم النوت بوك ياك في جوبيتر؟ Oui, madame. Très bien. Donc, je vais passer rapidement في داكشي اللي ساهل. Je vais importer la librairie Pandas. Je vais lire le fichier ديالي اللي فيه هادوك les variables اللي قلت لكم اللي غنخدم بهم. شوفوا بعدا شحال. Alors les variables vont نشوفوا شحال. عندي 10 les variables. Non, c'est pas 10. Non. هذه راه معكوسة. درتي عندي ترانسبوزي. داكور. عندي 34 فاريابل. هذا هو المشكل اللي قلت لكم. عندي 34 فاريابل وعندي 10 ديال لي زوبسيرفاسيون. داكور. دونك نديرو بحال هكا باش تبان لكم. نديرو سميه، نعطي سميات لي كولون باش تشوفوا. اي اون فا فوار فوالا. دونك لا ماتريس اللي عندي ولا الداتا سيت اللي عندي هو هذا. عندي فيه 10 ديال لي لين ديال لي زوبسيرفاسيون وعندي 34 كولون. دونك انا كان المطلوب مني هو انني ندير اون بريديكسيون، ندير ان موديل دو ريغريسيون لينيير. قلت لكم ان لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون ملي كيكون قل من لو نومبر ديال لي فاريابل راه امبوسيبل دو فير لو موديل دو ريغريسيون. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غادي نطبق لا سي بي. الوغ بوغ pouvoir appliquer la CP اول حاجه قلنا انه ضروري il faudra standardiser les valeurs ياك les variables. كنستعملوا هنا standard scaler et je l'applique directement sur هاد الداتا فريم ديالي. الا كنتو باغيين تشوفوا لي فالور اللي غادي يخرجوا ليا دونك لاحظتوا انهم لي فالور ولاو نيجاتيف اي بوزيتيف. الا بغيتو ديروا تعرفوا الداتا كيفاش داير دونك جو في انسيري ونديرو ديسكرايب df scaled.describe. alors عندنا la moyenne de toutes les variables اللي شفتو مزيان راه كتساوي 0 parce que c'est fois 10 à la puissance moins 15 moins 16 donc c'est proche de 0. donc رجعنا toutes les variables 0 la moyenne 0. l'écart type اللي هو standard deviation STD donc حتى هو تقريبا كيساوي 1 pour toutes les variables. عندنا voilà le minimum هنايا ça dépend mais c'est toujours entre moins 3 et 3 لأن بشكل غالبا entre moins 3 et 3 ça fait donc voilà دابا عاوتاني كندوز لي نون ديال لي كولون لان كيمشاو ليا. هيا كاين ديسكرايب. الوغ هنايا شنو غادي ندير؟ جو في تراسي لا ماتريس دو كوريلاسيون. كنخدم هاي سيبورن. الا لاحظتوا ديجا سي ديفيسيل دو لير لا ماتريس باسكو عندي بزاف ديال هادو عاد كان عندي كثر. دابا انا كنوريكم غير ايشانتيون دونك سيتي فريمون امبوسيبل اني نشوف لا ماتريس دو كوريلاسيون. مي كتشوفوا دابا ديجا راه كاينين دو فورت كوريلاسيون كاينين كيبانوا لكم دوك اللي فاتحين كل ما كانت لا فالور قرب من واحد ولا موان زان راه صافي دير كو هي اون فورت كوريلاسيون. دونك باش نخدم بهادو كلمه هو ما يمكنش خاصني نطبق لا خاصني هنايا ما عنديش اختيار. الوغ لا بوغ ابليكي لا بي سي ا ساهله بزاف. انني كنعيط ليها من سكيت ليرن بوين ديكومبوزيسيون كندير على انستانسياسيون اي جو لابليك دونك بي سي ا بوين فيت ترانسفورم على هاد اف سكيلد. صافي دابا راه تابليكا اون كونستروي هادوك لي كومبوزون برينسيبو. دابا جو في افيشي لي فالور بروبر. لي فالور بروبر هما هنايا بي سي ا بوين اكسبليند فاريانس هما لي فالور بروبر اسوسيي لهادوك لي كومبوزون هما هادو. دونك عندي الفالور بروبر الاولى 19 فاصلة 25 الفالور بروبر الثانيه 7 اللي من وراها 5 اللي من وراها 2 وحنا ماشيين هنايا سي موان قل من واحد. داكور. الا لاحظتوا هنايا شنو قلت لكم انه اصلا كيعطيك اوتون دو كومبوزون برينسيبال اوتون دو فالور بروبر كو دو فاريابل انيسيال. ولكن هنايا مادام ما عطانيش لاحظ ديجا هنايا لاحظتوا الوغ هنايا عندي 2 4 8 10 ديجا لا فالور بروبر نيميرو 10 سي بريسك ايغال ا 0
يعني دوك اللي الاخرين اللي راه كلهم بريسك ايكال زيرو يعني بحال قلتي نيجليجابل. سي بور سا كو هو توقف ما بينش لينا كلشي. سي بون. دونك هنايا غنشوفوهم احسن بشكل احسن. سي بلو كلير ايسي. دونك هنا اللي بغى يطبق ديك لا ريغل ديال كايزر غادي ناخذ 1 2 3 4 5 داكور 5 ولا 6 على غيغور اللي غيطبق لا ديال الكايزر يعني دوك اللي كيكونوا سوبيريور ا 1. اللي بغى يطبق لا ريغل ديال البو ولا ديال لو كود ها هي هنايا اون فا كالكولي لو راسيو اللي كيقول لو بورسونتاج. دونك ديريكتومون كنعيط على PCA.explain variance ratio اي جافيش وهنايا غتبان لكم احسن. كنضربها في الصون باش كومسا كتعطيك بحال بورسونتاج. دونك بمعنى هذا معناها ان لو بروميير كومبوزون برينسيبال اللي خرج كيجيب لي 52% من لانفورماسيون. الثاني كيجيب لي 19%. الثالث كيجيب لي 13%. الرابع كيجيب لي تقريبا 6%. وهذا الشيء غادي كينقص. داكور جو بو représenter هذا. دونك لو ميم غير هذا اللي هنايا هاد لي ريزولطا بينتهم هنايا في هاد البلوت هذا كتلاحظوا. دونك الا سولتكم هنايا شنو هو لو نومبر ديال لي كومبوزون برينسيبو ا بروندر بون سي با ايفيدون ولكن ديجا كيبان لك ان تقدر توقف عند 4 ولا 5 ديجا جو كخوا 4 مزيان. داكور مانتونون شنو هما هاد لي بي سي ا هاد لي كومبوزون برينسيبو شنو يكونوا كنديروا بي سي ا بوين كومبوننتس. فوالا دونك شنو معنيت هذا راه ملي شفنا قبيله معناها ان لو بروميير كومبوزون راه بادي من هنا حتى لهنا. شحال من فاريابل عندي 34 فاريابل يعني ان لو بروميير كومبوزون لا كومبينيزون لينيير ديالته راه هي هادي كيساوي هاد العدد فوا لا فالور ديال لا بروميير فاريابل بلس هاد لو كويفيسيون فوا لا فالور ديال لا دوزيام فاريابل وحنا ماشيين بحال اللي قلتي هاد لا ماتريس ولا هاد لي فيكتور اللي عندي هنا راه هما لا فورمول بور لي مكنونا باش ندوزو من ليسباس القديم ليسباس الجديد من ليسباس ديال 34 فاريابل ليسباس ديال 10 لي فاريابل عاد من بعد نختاروا حنايا 5 سا مارش. دونك لا كيبان لي انه 5 راه مزيانه. دونك جو ريابليك لا سي بي سور هاد الداتا فريم ديالي ولكن ايسي افيك 5 نختار غير 5 فقط صافي. دابا هذه هي لا نوفال فورمول اللي غنحتفظ بها هي اللي غنبقى نشتغل بها. داكوغ دونك البي سي الاول كيساوي هذه فوا لا فاريابل الاولى ايتترا سا مارش. دونك فوالا كان هذا هو حاولت ما امكن نبسط المفاهيم لانه هو كيما كيكون كور الي تري ماتيماتيك pour expliquer vraiment كل حاجه من ماجيه شنو هي لا فاريونس شنو علاقه ديال الفالور بروبر ايتترا. ولكن كما قلت لكم راه خصنا على الاقل نص نهار مي فوالا هذه هي اللي سي دونك عرفتوا دابا علاش كنستعمل بي سي ا لينا حالات كنستعمل فيها بي سي ا comment obtenir les composants principaux, comment choisir le meilleur nombre ديال les composants principaux, شنو هو le passage entre l'ancien espace et le nouvel espace, la formule ديالنا, l'interprétation des composants principaux وكيفاش نقدروا نديروا un pas en arrière pour revenir la formule initiale. J'espère que c'est clair pour vous.